يساندوا فريقا في الاوقات هذه الحرجه، يعني يساندوه باه ما يقدر يحقق الصعود، خاطر ماشي يعني ولاية بحجم ولاية بسكره من العيب يعني تعود تلعب في قسم الهواة، يعني هي ولا كعنابه ولا الموك ولا باتنا ذاك، يعني normalement بلا بالواطي رانا في ال nationale deux. نتمنى ان شاء الله الفريق نتاعنا ان شاء الله يتاهل ويطلع للقسم الثاني ان شاء الله، وماذا بنا الولي والسلطات المعنية يعاونوا اتحاد بسكره لانه راه فريق كبير. ان شاء الله احنا ماذا بنا ان شاء الله الصعود ان شاء الله، رانا باذن الله وثاقين في الرئيس نتاعنا رئيس النادي، وثاقين في السلطات نتاعنا كسلطات كوالي ك maire، ونتمنى ان شاء الله من الانصار يساندوا اتحاد بسكره ويحبسونا من العنف هذا، العنف اللي راهو صار في الملاعب هذا. ماذا بنا نتخاووا كلها وكروح رياضية وككره قدم، وان شاء الله يا رب العالمين نتاهلوا للقسم الثاني ان شاء الله باذن الله ان شاء الله. Bon، احنا نتمناو الصعود فريق اتحاد بسكره، ونتمناو انه رئيس الفريق السابق ايمن خير الدين ومع المشجعين ومع المناصرين الفريق يتكاتفوا باش نعاودوا نرجعوا لل nationale 1 موش nationale 2، خاطرش بسكره راهي ولاية كبيرة وعندها شعب وعندها جمهور كروي ويحب كره القدم، وحنا نتمناو يعني من السلطات انها تعاون الفريق، والملعب جديد يعاودوا ينظموه، فهمتني، même المناصرين يلقاو الراحة. يا اخي انا نتمنى الفريق يطلع، والحظوظ راهي كما نقولوا قايمه، وحنا عدنا نخافوا من les combinés تاع les matchs. Bon déjà حنا رانا في السباق على الرياده مع اتحاد عنابه والقل ومولودية قسنطينه، mais انا حسب ما نشوف انه فريق اتحاد بسكره هو يعني اللي عنده l'avantage للصعود ان شاء الله. حظوظ فريق في المرحلة العوده، رجعنا، شوف مرحلة العودة رجعنا بقوه، وفريق تاعنا عندنا لاعبين لاباس بهم، والانصار ثاني رجعوا بقوه. نقول باللي فريق تاعنا عندنا نلعبوا الحضور لاخر جوله، ونتمناو ان شاء الله صعود الفريق والرجوع تاعو للقسم الثاني ان شاء الله. فعانينا في الموسم الاخيرة هذه في القسم الهواه، في قسم الهواة ما كانت بسكره ما كانتها في القسم الثاني والقسم الاول، وان شاء الله بعوده ايمن خير الدين اللي جانا المقابلة هذه اللي فاتت وجه خير علينا ان شاء الله، نتمناو الصعود ونفرحوا ان شاء الله في ماي ان شاء الله بالصعود تاعنا للدرجة الثانية ان شاء الله. احنا السنة شمينا عندنا احساس مع المقابلات الاخرين، عندنا الاحساس تاع الطلعه، مش طلعه، احنا نرجعوا لبلاصتنا باك، puisque احنا بلاصتنا ولفنا nationale 2، عندنا سما غير كي نديبلاص وهذا غير سما عندنا توحشنا الغرب، توحشنا ال centre، توحشنا نشوفوا وجوه جديده، ملاعب ال déplacement زينه، البلاد تزهى. يعني المقابلة شفناها تاع حمراء عنابه الاخرى، واحد عاد تسمى لحم مشوق، بعد رجعونا على الاقل 10 سنين لورا من 2004 2005 عام الطلعة حسيناها. ماذا بينا السنة تتكلف الجهود وكل احنا يعني كانصار رانا معها لهنا ولا برا، رانا ديما معها. احنا رانا ناس نعشقوا في كرة القدم ونعشقوا في الاتحاد، ونوجه ثاني رسالة للاعبين تاعنا، ربي يكون معاكم وربي ينصركم، ورانا ديما في ظهركم رابحين ولا خاسرين، mais لازمتنا نفرحوا، لازمتنا نقدموا لقدام، ماذا بينا ما نرجعوش لورا. 1 2 3 viva l'USB. اللي كنت صغير نتبع في الخضرة من 2005 2004 عام طلعه، ملي كنت تفرحنا، ملي كنت صغير كان لحمي يشوك كيما نتفرج l'USB و vive ايمن خير الدين، ونشكر كل les joueurs اللي ساهموا في الربحه تاع البارح ب5-0، وان شاء الله ديما فرحانين. احنا من انصار اولياء تاع بسكره، عندنا فايت 50 سنة ونتبع في الفريق هذا، مش تاع عام زوز نتاع فلان جا فلان راح فلان. احنا نتمناو ان شاء الله تكون نتائج احسن، نتائج احسن، وان شاء الله السنة كما نشوف l'objectif l'équipe رايح يكون يخطونا الكواليس نقدروا ننجحوا، هذا ما نتمناو، وحنا مع l'avant 50 سنة ما زلنا قدام حتى يدير في الكبر. هيا نتمنى ان شاء الله النجاح للفريق الاتحاد بسكره، فريق يشرف. l'effectif اللي عندنا السنة باذن الله ان شاء الله ما نراطيوش l'accession. On est parmi les équipes qui sont favoris في l'accession pour l'année. الرايك ولا عطانا صورة راك اشريو ابنونا ستاد، ابنونا des formations، شوفوا ولادنا ورا بيروحوا.